يطيب لنا أن نتعرف على زهرات من زهرات اليمن المتواجدة في أرض الكنانة، والتي شاركينا الباحثين اليمنيين ابتهاجهم بهذا اليوم السعيد. فنتعرف على الزهرة. اسمك؟ خلود مراد عباد علي محمد ضيف الموري. وانت اسمك؟ رقية عبد العزيز حسين صالح الربيع. معانا خلود ورقية. خلود، هذه مناسبة عيد الفطر المبارك، أعاده الله علينا وعليكم باليمن والبركات، كل عام وأنتم بخير. وأنتم بخير. رقية، كل عام وأنتم بخير وكافة أفراد أسرتك الكريمة. كل عام وأنتم بخير. ما هو الشيء الذي أعجبكم في مدينة فايد أو استمتعتم به وأنتم تزوروا مدينة فايد الجميلة؟ الماء والدراجات، يعني تعرفنا على زملاء يعني هكذا. رقية؟ لعبنا بالماء وبالزلاجات وتعرفنا على زملاء واستمتعنا. أعجبتكم يعني مدينة فايد؟ يعني هواها، لاحظتوا أن هواها نقي وأنظف يعني من الزحمة يعني في القاهرة، وشواطئها نظيفة وشوارعها واسعة ونظيفة؟ أيوة. رقية؟ أيوة. هل تعرفتوا على زملاء جدد، على زميلات من أبناء الباحثين اليمنيين يعني تعرفتوا عليهم لأول مرة؟ أيوة. لعبتوا معاهم؟ أيوة. أيوة. رقية؟ أيوة. خلود، ماذا تحبي أن تقولي للأهل سواء الموجودين هنا في القاهرة أو في الداخل في اليمن؟ كل عام وأنتم بخير وعيد مبارك. كل عام وأنتم بخير لكل الشعب اليمني وكذلك المصري ولكل أهلي وبيت الرضي وبيت الحمد ولكل الأصدقاء. أشكر جزيل الشكر زهرات اليمنيات خلود مراد الماوري ورقية عبد العزيز الرضي، جزيل الشكر على مشاركة لنا في هذا اللقاء، ولهن جزيل الشكر مرة أخرى، وكل عام وأنتن بخير أو أنت